السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rashid بإذن القائم كركدين الحمد لله والصلاة على سيرة الأهل من الموجود السنة شكرا وخدم الخروس أو تمصر كتابة الأوامر كمان تعرف أن الله يقول نشخص محمد ما وش نور ولا يبارش تقول مصدر كنا لازم نشتغل طبعا نسكت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها الله جميل. وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى الله بارك الله بصوتك. أولئك عنها مبعدون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها لا يسمعون حسيسها ما شاء الله. لا